عريس جزائري يشتري نجمة في سماء العاصمة الفرنسية باريس ويهديها لزوجته في حفل زفافهما، فما القصة؟ هذا كادو تري اوريجينال. يعني بصح كيدا كادو حوزت بزاف، كتبت لك نجمة على اسمك. أحدث مقطع فيديو تداوله رواد مواقع التواصل الاجتماعي ضجة واسعة من حفل زفاف زوجين جزائريين، فجأ فيه العريس عروسه بهدية غريبة، وهي نجمة من سماء باريس موثقة بشهادة ملكية تحمل اسم العروس إيمان بن خليفة، ومعها لوح إلكتروني يحدد مكان النجمة في السماء اشتراها خصيصا لها. وقالت العروس في مقطع فيديو ظهرت فيه مع المغنية إيمان حدلي إن تلك النجمة ستبقى موثقة باسمها، وحتى علماء الفلك سيطلقون عليها اسم إيمان بن خليفة في أبحاثهم ودراساتهم القادمة. مقطع الفيديو الذي وثق لحظة إداء العريس عروسه النجمة انتشر بسرعة عبر منصات التواصل وحاز على مشاهدات كبيرة وتفاعل من المتابعين، إلا أن آرائهم وتعليقاتهم تباينت بين معجب وساخر من هذه المبادرة.